أنا السبب في دمار حياتي، كنت كنحب غير راسي حتى لقيت راسي كنعيش كابوس مع ولدي، ولكن اللي وقع ليا مع ولدي ما يدخلش العقل. هادي مشكل ديال واحد من المتابعين ديالنا، كتقول انا كنعترف باللي غلطت في حياتي، كنت مهتمة براسي وخدمتي اكثر من راجلي وتربيه وليداتي، حيت كنت كنحب الجيم والتدريب والخروج بزاف، ولكن دابا حياتي تدمرت وانا ندمانه بزاف، لكن فات الفوت. راجلي طلقني ومن بعد تزوج وبقيت بوحدي مع جوج وليدات. المشكل كبير هو ان وليداتي دابا اخلاقهم خايبة بزاف، كيشربوا وداخلين في علاقات الخايبة والحوايج اللي كتحشم. واخر حاجة وقعت اليوم ما كنت كنتوقعهاش، ما نقدرش حتى نوصفها. كنت ناعسه وولدي الصغير جا من برا وهو سكران وما واعيش، دخل عليا وهجم عليا بطريقة خايبة بزاف، وكان غادي يدير فيا واحد الحاجة اللي صراحة كيزلزل العرش، كان غيغتصبني، ولكن حمدت الله ضربته ودافعت على راسي ونجيت راسي بصعوبة. من بعد ملي فاق بدا كينكر كلشي كأن ما وقع حتى شي حاجة. بصراحة انا عييت بزاف وما بقيت قادر نكمل هذه الحياة بهذا الشكل. عطوني شي حل ما عندكم الاخوان اللي كيس. هذه هي مشكلة ديال واحد الاخت، كنتمنى كل واحد يعطينا الراي ديالو، ولا تنساو تشاركوا الفيديو وديروا واحد الحركة ديال الاعجاب.